Model exam 1 pages 129 130 number 1 complete 1 the number that hasn't multiplicative inverse is طبعا الزيرو. ليه؟ لأن الزيرو كأنه 0 over 1. لما هاجي أجيب له المالتيبليكاتيف انفرس يعني هعكسه هخليه 1 over 0. الدينومينيتور هنا بقى equal 0 يعني not rational number يبقى ملوش multiplicative inverse لأن هو في النيومريتور لما هيتعكس هيبقى في الدينومينيتور والدينومينيتور ما ينفعش عندي يكون equal 0. Number 2 3 over 4 as a percentage بنجيبها ازاي؟ بنعمل multiply 100%. To get any number by percent يبقى multiply 100% هيديني 75%. Number 3 binomial by binomial بنحل ازاي؟ حاجة اسمها multiply by inspection يعني الفيرست ترم multiply الفيرست ترم هو مديهولي ب 6x سكوير. second multiply second مديهولي بنيجاتيف 15. طب اللي في النص ده المينز والاكستريمز. first البرودكت اوف المينز نيجاتيف 3 باي 3x نيجاتيف 3 باي 3 نيجاتيف 9 والاكس طبعا تنزل يبقى نيجاتيف 9x والبرودكت اوف اكستريمز يعني 2x multiply 5 2 by 5 equal 10 وطبعا الاكس هتنزل يبقى positive 10x. المينز والاكستريمز عادة بيطلعوا شبه بعض يعني like terms هنعمل add ما بينهم نيجاتيف 9 plus 10 هتديني positive 1x يعني positive x. Number 4 3x square plus 15xy equal هو خد common factor 3x then المفروض بنعمل division الاكسبريشن كله divided الcommon factor اللي هو 3x يبقى الفيرست ترم 3x square divided 3x هتديني 3 divide 3 equal 1 و x square divide x power 1 في حالة الديفيجن بنعمل subtract الباور يبقى هيديني x power 1 يعني 1 x power 1 اللي هي طبعا equal x. Then the second term 15 divided by 3 equal positive 5 طبعا positive 15 divided 3 equal positive 5 و x divide x ولا حاجة كنسلوا بعض والy تنزل تبقى positive 5y. Number 5 if the order of the median of a set of values is the fifth then the number of these values is الميديان هو النمبر اللي في النص هو نمبر 5 اوكي ترتيبه نمبر 5 يبقى قبل منه 4 numbers وبعد منه 4 numbers يبقى النمبرز كلها عددها قد ايه 9 from 1 to 9 ال 5 هو النمبر اللي في النص. Number 2 choose negative 2 over 3 between the absolute value يا ترى equal ولا greater than ولا smaller than الزيرو. أي output from الابسوليوت فاليو لازم يطلع positive يبقى negative 2 over 3 لما هتطلع بره الابسوليوت فاليو هتطلع positive 2 over 3. طب positive 2 over 3 ولا 0 any positive number greater than 0 يبقى طبعا greater than. Number 2 the algebraic term 2x power 3 y power 2 whose degree الديجري هي الباور وانا عندي هنا 2 powers power 3 و power 2 يبقى which power يبقى في حالة المالتيبليكيشن بعمل add للباور يبقى الباور هيطلع عندي 3 plus 2 يعني equal 5 تبقى from the fifth degree. Okay number 3 the arithmetic mean of the values 2 2 3 و 6 و 7 is المين يعني الافريج. بجيب الافريج ازاي المتوسط ما بين النمبرز دي كلها يبقى بعمل add لكل النمبرز divide عددهم قد ايه هم 5 numbers يبقى هعمل add 2 plus 2 plus 3 plus 6 plus 7 over عددهم اللي هو 5 الكلام ده هيديني 20 over 5 يعني equals 4 اوكي النيوميريتور كله لما هجمعهم هيطلعوا 20 يبقى 20 over 5 يعني equal 4. number 4 negative 3x square y الكل باور 2 الباور 2 هنا على كل الاكسبريشن او كل الترم اللي انا قلته اوكي طبعا كل الكلام ده multiply 2xy يبقى الاول نفك البراكت 2 باور 2 يبقى negative 3 باور 2 هتديني 9 x باور 2 باور 2 دبل للباور 2 باور 2 يعني باور 4 تبقى الاكس باور 4 والواي طبعا هتاخد باور 2 كل الكلام ده multiply 2xy يبقى coefficient multiply coefficient 9 by 2 equal 18 x باور 4 by x باور 1 تبقى x باور 5 add للباور y باور 2 multiply y باور 1 هتديني y باور 3 add للباور 2 plus 1 equal
3 تبقى 18 x power 5 y power 3. Number 5, if the median of the values a plus 3, a plus 2, a plus 4, where a is a positive integer is 8, then a الأول عشان نجيب الميديان لازم نعمل arrange للنمبرز اللي عندي. يبقى النمبرز بالترتيب أكيد ال a plus 2 then a plus 3 then a plus 4. أوكي؟ طب اللي في النص عندي ظهر هو ال a plus 3، يبقى هو ده الميديان، مش الميديان هو النمبر اللي في النص. يبقى ال a plus 3 is equal 8 أو equal يعني 8. هو بيقول لي الميديان equal 8، يبقى ال a plus 3 equal 8، يبقى ال a ب 5. ايه النمبر اللي بلس 3 equal 8؟ يبقى ال 5 هو اللي بلس 3 equal 8. اوكي. Number 3, find in the simplest form negative 27 and a quarter plus 13 and a half. two mixed numbers هحولهم بس لفراكشن. يبقى على الكالكوليتور negative 27 and a quarter وادوس equal هتديني negative 109 over 4. 13 and a half وادوس equal هتديني positive 27 over 2. اوكي. طب هنا different denominators، يبقى هخلي ال two denominators ب 4، هجيب common denominator. طبعا ال first fraction هيبقى زي ما هو، اللي هيتغير ال second fraction. يبقى هعمل multiply 2 up and down. 27 by 2 هتديني 54، 2 by 2 طبعا ب 4. يبقى negative 109 over 4 plus 54 over 4. يبقى add ال numerators، يبقى negative 109 plus 54 هتديني negative 55 طبعا over 4. Number 2 برضو find in the simplest form 0.18 minus 30%. هنا decimal و percentage، يبقى converted decimal into fraction و converted percentage برضو into fraction. 0.18 هتديني 18 over 100 و 30% طبعا ب 30 over 100، يبقى 18 over 100 minus 30 over 100. subtract بقى النيومريتور لأن أنا عندي common denominator. 18 minus 30 هتديني 12، يبقى 12 over 100 وال 12 وال 100 الاتنين divisible by 4، يبقى divided by 4 up and down هتديني 3 over 25. Number 3 2, using the properties of the rational numbers find the value. 7 over 12 multiply 23 over 45 plus 7 over 12 multiply 23 over 45 minus 2 multiply 23 over 45. يبقى اللي اتكرر في ال 3 terms، انا عندي هنا 3 terms، اللي اتكرر عندي 23 over 45، يبقى اقدر اخد ال 23 over 45 بره common وافتح براكت كبير هكتب فيه اللي اتبقى من كل term. الفيرست term خدنا ال 23 over 45 اتبقى 7 over 12، والسكند term لما خدنا ال 23 over 45 اتبقى برضه positive 7 over 12، والثيرد term لما خدنا 23 over 45 اتبقى negative 2، اللي هي طبعا negative 2 over 1. خليناها بس في شكل fraction علشان اقدر اعمل addition للايه للفراكشنز اللي inside البراكت. طب عايز اعمل addition بقى للفراكشنز 7 over 12 و 7 over 12 و negative 2 over 1، يبقى اخلي الدينومينيتور 1 ده 12، يبقى هعمل multiply 12 up and down هيبقى equal negative 24 over 12. اوكي، انا غيرت ال negative 2 over 1 بس لايه؟ لنيجاتيف 24 over 12. اقدر دلوقتي اعمل add لل 3 fractions اللي عندي اللي كلهم over 12، يبقى 7 plus 7 14 minus 24 بنيجاتيف 10، يبقى نيجاتيف 10 over 12. يبقى دلوقتي 23 over 45 multiply نيجاتيف 10 over 12. نعمل multiply للنيومريتور هيديني نيجاتيف 230 والدينومينيتور 50 أو 540. أقدر أكنسل الزيرو مع الزيرو يبقى نيجاتيف 23 over 54. First subtract expression from expression، يبقى ال second expression هو اللي بيتكتب في الأول، اللي after from هو اللي بيتكتب في الأول. then ال first fraction هكتبه تحتيه، يبقى هكتب 5x square تحت ال x square. positive y square هكتبها فين؟ تحت ال positive 3y square. أنا بس برتب وأنا بكتب ال like terms تحت بعض. وأكيد ال negative 3xy هكتبها تحت negative 2xy. دلوقتي أعمل subtraction. يعني إيه subtraction؟ يعني addition مع تغيير الساين للسكند expression. يبقى ال positive 5 هتبقى negative 5، والنيجاتيف 3 هتبقى positive 3، والpositive 1 طبعا هتبقى negative 1. اوكي، يبقى بغير الساين بس للسكند expression. then add
1x square plus أو 1x square minus 5x square هتديني minus 4x square. negative 2 plus 3 هتديني positive 1. طبعا ما بنكتبش ال1 يبقى positive xy على طول. positive 3 minus 1 بpositive 2y square. اوكي. number 2 أو second 4 second divide expression divided by expression يعني تتحل باللونج division. في عندي 3 steps في اللونج division. first step division, second multiplication, third subtraction. يبقى ال first term divided by first term دي أول حاجة. 6x squared divided 2x يبقى 6 divided 2 equal 3 وال x squared divided x ب x power 1. number 2 أو ال second step نعمل multiplication. 3x أعملها multiply 2x plus 3y يبقى 3x by 2x 3 by 2 ب 6 و x by x ب x square هكتبها طبعا تحت ال 6x square. 3x by 3y يبقى 3 by 3 ب 9 و x by y ب xy يبقى 9xy طبعا هتتكتب تحت ال positive 13xy. then subtract تالت خطوة subtraction. يعني ايه subtraction؟ يعني هغير الساين للسكند expression. positive 6 هتبقى negative 6 والpositive 9 هتبقى negative 9 then add. طبعا أول term ده دايما بيتكنسل 6 minus 6 بزيرو. positive 13 minus 9 هتديني positive 4xy والpositive 6y square هتنزل زي ما هي وهكرر ال 3 steps مرة تاني. يبقى هعمل division كمان 4xy divided 2x 4 divided 2 ب 2 والxy divided أو x divided x ولا حاجة اتكنسلت والy هتنزل يبقى positive 2y. then multiply positive 2y by 2x 2 by 2 ب 4 والx by y ب xy وال 2y by 3y هتديني 6y square. كده ال 2 expression زي بعض يبقى أكيد لما هعمل subtraction الريزلت هتطلع بزيرو يعني finite division. number 2 simplify 2a minus 3 multiply 2a plus 3 plus 7 then find the numerical value of the result at a equal negative 1. الأول عندي 2 brackets binomial multiply binomial يبقى multiply by inspection first by first 2a by 2a يعني 2 by 2 4 و a by a power 2 then the second multiply the second يبقى negative 3 multiply 3 هتديني negative 9 بكتبها في الآخر then the product of means يعني negative 3 by 2a negative 3 by 2 ب negative 6 وال a تنزل يبقى negative 6a. the product of extremes يبقى 2a by 3 2 by 3 ب 6 a تنزل زي ما هي. اوكي. وبعد كده ال plus 7 دي هنزلها في الآخر. دلوقتي البرودكت اوف المينز والاكستريمز الاثنين كنسلوا بعض positive 6a ونيجاتيف 6a يبقى اللي اتبقى 4a سكوير minus 7 بلس او minus 9 بلس ال 7 اللي كانت في الاخر. دلوقتي النيجاتيف 9 والبوزيتيف 7 برضو الاثنين اختصرهم مع بعض هيديني نيجاتيف 2 بقى 4a سكوير minus 2. ال a بيقول لي ان هي equal نيجاتيف 1 يبقى substitute بالفاليو a نيجاتيف 1 تبقى 4 by 1 أو negative 1 يعني power 2 minus 2 هتديني 4 minus 2 اللي هي equal to. number 5 the following table shows Ghada's marks in 6 mathematics exams. draw the broken line. أول حاجة هنرسم horizontal line هنكتب عليه المانثس طبعا اللي هي أكتوبر نوفمبر ديسمبر لحد أبريل. then الvertical line ده اللي هنكتب عليه النمبرز أو الماركس. أكبر نمبر عندي 50 يبقى همشيهم 0 10 20 30 40 and so on. أول حاجة أكتوبر 30 يبقى هطلع أكتوبر لحد 30 وأعمل بوينت. أنا برسم بروكن لاين يبقى هعمل بوينتس مش بعمل بار لاين. ونوفمبر 35 يبقى هطلع لحد 35 طبعا between ال 30 وال 40. ديسمبر 42 يبقى هطلع لحد ال 42 وأعمل بوينت and so on. أوكي. وهعمل بوينتس then join between البوينتس بقى هو ده البروكن لاين. بيقول لي find the median. يعني ايه median؟ يبقى الاول لازم ارتب عشان اقدر اجيب الميديان. يبقى الرينج الماركس اللي عندي دي هتبقى 30 35 37 42 44 50 رتبتهم. بس الميديان هو النمبر اللي في النص. طب انا ما عنديش نمبر واحد بس في النص، انا عندي 2 نمبرز ال 37 وال 42 قبلهم 2 نمبرز وبعدهم 2 نمبرز يبقى بجيب الافريج ما بينهم. يعني بعمل add 37 plus 42 divide عددهم اللي هو 2. اوكي.
بعد كده عايزين المين مارك. يعني ايه مين مارك؟ يعني الافريج. يبقى كل نمبرز ال 6 نمبرز او ال 6 ماركس ديفايد عددهم اللي هو طبعا 6. يبقى 30 بلس 35 بلس 42 بلس 37 بلس 44 بلس 50، كل الكلام ده divided 6 هيديني 39.66.